اليوم أنا ترى باش نعترف لك ونعترف الروحي اللي احنا مضحوك علينا وأنه الأرض ليست كما درسونا وكل الخرائط خاطئة. أكيد أول سؤال باش يجي لبالك وتقوله لي أنت شكون أصلا باش تحكي على الخرائط أو مقاسات الأرض؟ وفي هذه برجولي أنا معك، وليس من حق أيا كان أنه يطلع يفتي في مواضيع هو أصلا ما يفهمش فيها. لكن أنا والله الحمد مهندس مساحة، يعني قيس أراضي ورسم الخرائط، ولذا أعتبر نفسي مؤهل أن أتكلم في الموضوع هذا بالذات. لكن كالعادة نحكيه فيه في سياق تاريخي وشوية علمي، لأني نعرفكم أنكم لا تحبون الحسابات المعقدة، ولذا كالعادة مهمتي الأساسية نبسط لك القصة وندرجوا فيها مع بعضنا، وطبعا في سياقها التاريخي. وقبل ما نوصل صور ناسا للأرض اللي أنا بالمناسبة نأكد لك أنها مقاساتها كلها غالطة، باش نحكيه في الأول كيفاش بدات نظرية الأرض مكورة أم مسطحة. وعلى فكرة ما تقولش أن المسلمين هم المؤمنين بالنظرية هذه، لا. في استطلاع رأي قامت به مجلة لونوفيل أوبسرفاتور فرنسية عام 2018 أظهر أنه 9% من الفرنسيين يؤمنون بإمكانية أن تكون الأرض مسطحة أو على الأقل غير كروية كما يتم تعليمنا في المدارس. وفي أمريكا 30% من الأمريكيين يعتقدون أن الأرض مسطحة أو غير كروية على الأقل. بالأكيد أن الإنسان مقارنة بالأرض سواء كانت مسطحة أو كروية فهو ضئيل الحجم، ولا يستطيع رؤية نهاية العالم للمسطحة أو انحنائه في حال كانت كروية. ولهذا اعتمادا على نظره وما لاحظه استنتج أن الأرض مسطحة لأنها كبيرة جدا، وحيثما نظر يمينا أو يسارا شمالا أو جنوبا يمتد نظره ما لم يكن هناك حاجز طبيعي مثل جبل أو غاب أو شيء من هذا القبيل. ولما لاحظ في الليل أن النجوم والكواكب والقمر كلهم يدورون اعتقد جاذبا باعتباره أنه هو لا يشعر بحركته أو بدوران الأرض تحت أقدامه، فقال بكل بساطة أن الأرض مركز الكون، وأن كل ما في السماء يدور حول الأرض سواء كانت شمس أم قمر أو غيرها. وبقي الاعتقاد هذا سائدا إلى أن تطورت الحياة قليلا. مع الملاحة لاحظ الإنسان أن السفن كل ما تبتعد في اتجاه الأفق يبدأ اختفاؤها من القاع إلى السارية، وفي ملاحظته هذه بدأت تكوكه وظهرت العديد من التفسيرات الفلسفية، لكن لم يجزم أحد بشكل الأرض جزما قاطعا إلى أن جاء أول أبطال حلقتنا اليوم وهو إيراتوستينس، واللي بالمناسبة هذه مولود سنة 276 قبل الميلاد في مدينة سيرين التي تقع في ليبيا، والتي أسست على يد اليونانيين وكانت عاصمة بنتابوليس. بنتابوليس قديما كانت هي شمال أفريقيا يعني. وكي كبر صديقنا سافر إلى أثينا وقرأ الفلسفة والرياضيات وقرأ في أكاديمية الأفلاطونية، وكان بين أساتذته أرسطو وأركسيلاوس وزينون وغيرهم الكثير. وهذا لا يعنينا اليوم، لكنه من بعد سافر إلى مصر وكان كبير أمناء مكتبة الإسكندرية، وكان هذا المنصب بمثابة عالم الجغرافيا في وقتنا الحالي. وبسبب وظيفته جاءه البعض للاستفسار عن ظاهرة طبيعية. قالوا له أن القضبان العمودية لأحد المعابد في جنوب أسوان ليس لها ظل، وذلك في ظهيرة يوم 21 يونيو أو كما نقول نحن جوان، ولذلك قام بتجربة قضبان عمودية في الإسكندرية في نفس الوقت وفي نفس التاريخ. ولاحظ أن هذه القضبان لها ظلال على خلاف القضبان في أسوان، وقام بقياس زاوية الظل فوجدها 7.2 درجة، وقام بقياس المسافة بين أسوان والإسكندرية فوجدها 800 كيلومتر. ومن هنا أصبح عندنا زوج مثلثات، وأصبح عندنا كذلك زاوية داخلية 90 درجة وزاوية خارجية للمثلث الثاني بها 7.2 درجة. وبهذه العلاقة نستطيع حساب محيط الأرض. نمد زوج خطوط ويصبح لدينا مثلث بزاوية قائمة في أسوان، وتصبح زاوية التقاطع بين الخطوط الزاوية الداخلية 7.2 درجة. واحنا عندنا المسافة بين أسوان والإسكندرية 800 كيلومتر، ولذا العملية باش تكون نقسم 360 درجة اللي هي محيط الدائرة على 7.2 سيكون الناتج 50، والناتج نضربه في المسافة بين الإسكندرية وأسوان 800 كيلومتر يعطينا محيط الأرض اللي هو 40,000 كيلومتر. ومن هنا نقدر نطلع قطر الأرض أو نصف قطر الأرض. 40,000 كيلومتر نقسمها على بي اللي هي 3.14 فيعطينا نصف قطر الأرض، نضربوه في 2 نلقاو القطر كامل للأرض. وبالطريقة هذه أصبحنا نعرفوا قطر الأرض. وهذه أنت زادة تقدر تعملها وتجربة سهلة، وفما موقع يعطيك موقع تعامد الشمس في الوقت الحالي، وأنت في نفس الوقت تقيس الزاوية اللي باش يعطيها لك ظل الشمس على زاوية 90 في مكانك، وتقدر تعمل نفس العملية بنفس التفاصيل. والمسافة بينك وبين المكان اللي باش يكون متعامدة فيه الشمس تقدر تلقاها في جوجل ايرث. وهنا بالرغم من نظريته وحساباته اللي نعتبروها
اليوم شبه دقيقة لكنها مبنية على فرضية أن الشمس بعيدة جدا عن الأرض، فطلبوا منه أنه يثبت أولا أن الشمس بعيدة عن الأرض أصلا. والحقيقة تقال أن الجماعة عندهم الحق، لأن الفرضية بدون إثبات فهي لا تعني شيء وتبقى مجرد نظرية. لين جاء واحد بعده اسمه أريستاركوس وبقى يلاحظ في عملية الكسوف، كسوف القمر، وكان يشوف أن القمر يدور حول الأرض، واستنتج أن عملية الكسوف هي حجب الأرض لأشعة الشمس عن القمر، وقام بحساب الوقت الذي يأخذه القمر حتى تتم عملية الكسوف كاملة، فوجده ساعة. يعني القمر يأخذ ساعة باش يتخبى وراء ظل الأرض، وكم بقي القمر في حالة كسوف كاملة؟ فوجد المجموع ساعتين. من هنا استنتج أن القمر لابد أن يكون نصف قطر الأرض. وعلى فكرة أنا أقولها لك من توا، حساباته خاطئة، لكن احنا حاجتنا الآن بمعرفة كيفية طرح النظرية وتبسيطها لا أكثر يعني. وهنا أصبح معلوم لدينا قطر القمر، لكن مازال ما يعرفش المسافة بين الأرض والقمر. وفي هذه عمل حاجة ذكية ياسر، هي سحر المثلثات. وهي الحقيقة لا سحر لا شيء، لكن أنا وأي واحد قاري هندسة أكيد أنه يعرف أنه للمثلثات حسابات تشبه السحر. خونا شنو عمل؟ جاب كوين، عملة معدنية يعني، ووجهها إلى القمر، لين أصبحت دائرة العملة مغطية على دائرة القمر تماما. وهنا تكون عنده زوز مثلثات متناظرين، المثلث الأول من عينه إلى العملة، والمثلث الثاني من عينه إلى القمر. والمسافة بين عينه والعملة معروفة، وقطر العملة معروف، وقطر القمر أوضحنا كيف استنتجه. تبقى عنده أنه لازم يحسب المسافة بينه هو والقمر، وهذه نحسبها على النحو التالي: نصف قطر العملة على المسافة بين عينه والعملة تساوي نصف قطر القمر على المسافة بينه وبين القمر. وبالعلاقة هذه يطلع لنا الناتج 200 ألف كيلومتر المسافة بينه وبين القمر. ويبقى هنا كيف سنحسب المسافة بين الأرض والشمس، وهذه نوع جديد من سحر المثلثات. عارف انكم كرهتوا الحلقة لكثرة الحسابات والمات اللي فيها، لكن هذه اخر حاجة، وكالعادة باش نبسطها لكم وتكون سهلة وممتعة في نفس الوقت. في يوم 7 من كل شهر قمري يكون القمر زاوية 90 على الارض، ويكون واضح في السماء عند غروب الشمس، هو والشمس في نفس الوقت. اللحظة هذيك حسب الزاوية بين عينه والشمس القاها 87 درجة. طريقة حساب الزاوية هذيك راهو سهل، ما تتصدموش. حط عصا مقابلة للشمس، ظلها يتقاطع مع الخط الوهمي اللي بينك انت والقمر، وتقيس الزاوية في النقطة التقاطع. وهنا سحر المثلثات ماذا يقول يا صديقي؟ الزاوية التي على الأرض نعطيوها اسم ألفا، والخط الوهمي بين الأرض والقمر نعطيوه اسم إكس، أما الخط بين الأرض والشمس نسميه إجريك. والقاعدة تقول أن كوس ألفا تساوي إكس على إجريك. الزاوية ألفا معلومة لدينا هي 87 درجة، إذا فإن كوس ألفا يساوي 0.05، وهذا بالتبعية يعني أن إجريك تساوي 20 إكس. أكيد باش تقول لي منين جبت ال20؟ نزيد نبسط لك، احنا عندنا مسافة إجريك واحدة، كي نقسموا واحد اللي هو يمثل لنا إجريك على 0.05 نلقاو 20، اللي هذا يعني قداش لازمنا من إكس باش تكون مساوية لواحد إجريك. هذه هي العلاقة اللي تخرج لنا ال20. وفي الأخير وجد رياضيا أن المسافة إجريك التي تمثل المسافة بين الأرض والشمس 4 مليون كيلومتر، وهذا الكل بأدوات بسيطة بدون أن يطلع للفضاء وبدون أن يطلع فوق شجرة أو جبل أو الحاجات هذيك الكل. هذا كل حسابيا ورياضيا وبدون لا سحر ولا شعوذة. هذا يسمى سحر الرياضيات والمثلثات طبعا أكهو. وبالطبيعة الحسابات كما قلت لكم راهي غالطة، يعني ليست دقيقة، لكن العملية هذيك هي اللي طلعنا بها محيط الأرض وعلى شنو ارتكزت نظرية الأرض المكورة. ولهنا بالطبيعة انت باش تقول لي عرفنا انه ارض مكورة، نجم نسكروا الحلقة ونشوفوا حاجة اخرى، لكن الحقيقة لا. اصحاب نظرية الارض المسطحة عندهم الكثير من الادلة العلمية اللي قوية واللي تخليك انك تعيد التفكير في كل حساباتك. نحكيو عليها تاريخيا وكيفاش نشأت فرضيات الارض المسطحة مع الكاتب الانجليزي صامويل روبوثام، وعمل كتاب سماه الارض ليست كروية، واقترح انه الارض عبارة على قرص مسطح مركزه في القطب الشمالي ويحيط
يحيط به على طول الحافة الجنوبية جدار من الجليد، هو القارة القطبية الجنوبية. يعني أول واحد اتكلم عن الأرض المسطحة بالطريقة هذه والفكر الجديد الحديث يعني هو صامويل روبوثام. وقال أيضا أن الشمس والقمر يقعان على ارتفاع 4800 كيلومتر فوق الأرض، وأن الفضاء يقع على ارتفاع 5000 كيلومتر فوق الأرض. لكن خونا ما حسبش وما عملش حسابات تثبت أن الشمس والقمر يقعوا على الارتفاع هذاك، ما عطاناش حسابات دقيقة كما اللي شفناها قبله وقبل 2000 سنة يعني. وقال أيضا عدم اتساق علم الفلك الحديث ومعارضته للكتاب المقدس، حيث حسب فهمه هو للكتاب المقدس وحواسنا أيد فكرة أن الأرض مسطحة وثابتة. يعني حسب كلامه هو الكتاب المقدس والحواس الإدراكية للإنسان يثبتوا أن الأرض مسطحة وليس المات، يعني ما نحكيه مات، هو يحكي على حواس والكتاب المقدس. وكانت تجربته اللي بنى عليها كل الاستنتاجات هذه في صيف عام 1838، فقد خاض النهر واستخدم تلسكوبا محمولا على ارتفاع 8 بوصات فوق سطح الماء ليشاهد قارب بسارية طولها 5 أقدام يجدف ببطء مبتعدا عنه. وذكر أن المركب ظل في مستوى نظره باستمرار طوال 6 أميال حتى وصل إلى جسر وينلي، في حين أنه إذا كان سطح الماء منحنيا بمقدار محيط الدائرة المعترف به للأرض الكروية، فقد كان ينبغي أن تكون قمة السارية تحت خط النظر بحوالي 11 قدما. وتطورت حاليا تجربته وأصبحت باستخدام الليزر فوق الماء لمسافات طويلة. وأنا كتوبوغراف نعرف أن مستوى سطح البحر هو الصفر، ولذلك نقول المدينة الفلانية مرتفعة عن سطح البحر 20 متر، أو يقول لك جبل إيفرست 8 كيلومتر على سطح البحر، فسطح البحر مستوي. وهذا علميا مستوى الماء في أي مكان هو دائما صفر. والتجربة اللي دوختني حقيقة هي وصول شعاع الليزر من نقطة A إلى نقطة B ويكون بيناتهم بحيرة مائية على امتداد مثلا 20 كيلومتر، وهذا بحساب انحناءات الأرض لا يمكن أن يحصل إذا كانت الأرض كروية. ولاحظ أني قلت وصول الليزر من نقطة A إلى B لأنه المشاهدة وحدها لا تكفي، لأني نقدر نكون أنا في نقطة A وأشاهد النقطة B ليس لوجودها لكن لانكسارها في الأفق، والانكسار هو السراب. ونعرف جميعا أن حرارة الهواء القريبة من الأرض ليست هي نفسها حرارة الهواء البعيد أو الأبعد قليلا عن الأرض. اختلاف الحرارة هذا يقوم بظاهرة طبيعية تسمى بالسراب أو الانكسار، كما التي نشاهدها دائما على الطريق المستوي نلاحظ وجود مياه، لكن عند وصولنا إلى النقطة التي شاهدنا بها المياه لا نجد شيئا، وهذا يسمى سراب. لكن وصول الليزر من نقطة إلى ثانية فهذا شيء آخر، ليس مشاهدة إنما وصول حقيقي. ولهنا أنا بحثت يعني في التجربة هذه ولقيت برشا ناس عملوها، والحقيقة ما لقيت لهاش تفسير إلا أنه فما ناس أخرين قالوا عملنا زاد نفس التجربة وما وصل شيء. يعني يمكن يكون فما تضارب في الأقوال بيناتهم. وبعد صامويل روبوثام جاءت السيدة إليزابيث بلانت مؤسسة مجلة شهرية للعلم اسمها مجلة الأرض المسطحة. وفي عام 1956 أنشأ صامويل شينتون الجمعية الدولية للأرض المسطحة، وكانت حججهم كلها ترتكز على الحجج الدينية وليست الأرقام الحسابية. وهذا ليس انتقاص مني لأي دين من الديانات، لكن كلنا نعرف أن تأويل وتفسير العلوم الدينية له أصول. وأنا في الحاجة هذه لست بعالم، لكني قاعد نشوف في كل من هب ودب يعطي في رأيه ويفسر الآيات على هواه. أنا مثلا كمسلم القرآن وما أنزله ربي وما قاله نبيه الكريم فهو فوق كل شيء، وعيني تخدعني وكلام ربي لا يخدعني. يعني هذه من المسلمات بالنسبة لي أنه الموجود في القرآن راه صحيح 1000%. يمكن أنا مانيش فاهمه، يمكن أنا عيني تخدعني، يمكن 1000 افتراض يخليني أنا نكون غلط في حساباتي في افتراضاتي في كل شيء، لكن القرآن ماهوش غلط. لكن هنا زاد يا صديقي لازم الواحد يعرف من أين يأخذ تفسير آيات الله، لأنه هناك المئات من الكتب التي تفسر، وحتى الصحابة رضي الله عنهم المفسرون منهم ليسوا على قول واحد. ودائما ما يقال ما أجمع عليه أغلب العلماء، عمره ما يتقال كل العلماء أجمعوا، يقول لك أغلب العلماء، وهذا الأصح. يعني القرآن هو علم، أنا ضد أنه يخرج أي إنسان يفتي بالقرآن وهو لا يفهم ولا يفقه منه شيئا. لازم تكون عالم باللغة وعالم بالبلاغة وبالمجاز، وتكون ملم بالسياق التاريخي اللي نزلت فيه الآيات وإلى آخره مما يعلم
يسمونه أهل الاختصاص، فأنا مانيش من أهل الاختصاص الحقيقة، لكن عداء على التجربة هذه اللي حكينا فيها متاع الليزر، فكل الأدلة الثانية لها تفسير حسابي، حتى تلك اللي أشهرهم طبعا يقول لك لماذا الطائرة لا ترتفع وتدور تحتها الأرض، وهذه أنا برجولية سامحوني في الكلمة أعتبرها سذاجة. عبارة أنك أنت في قطار مسافر بسرعة كبيرة وعند قفزك تقول لماذا أنا أعود إلى نفس النقطة، أو أنك تكون في طائرة وكلك كيف نفس الشيء تقفز في مكانك في وسط الطائرة وتقول لماذا أنا لم أتحرك. الطائرة تجري بسرعة، ولهنا مهما كانت سرعة القطار أو الطائرة تحتك ما دامت السرعة ثابتة وليست في تسارع، التسارع هو اللي يعطيك الإحساس، لكن إذا كانت السرعة ثابتة فأنت جزء من القطار ومهما قفز فستعود إلى نفس النقطة، وحتى السرعة أنت لا تشعر بها إذا لم تنظر من النافذة، لأن عقلك حينها سيترجم تلقائيا أن الأشجار والجبال ثابتة وأنت المتحرك. يعني إذا كنت في انفيرونمون مسكر في محيط مغلق بسرعة كبيرة قاعد تتحرك والسرعة تكون ثابتة، راك أنت ما تحسش بروحك وما تعرفش على روحك اللي أنت قاعد تتحرك. هذه أيا كان زاد يقدر يجربها، والموضوع مازال طويل برشا يا أصدقائي، وأنا حبيت نجيب لكم أهم نقطة في اكتشاف كروية الأرض تاريخيا، وأهم نقطة ارتكزت عليها نظرية الأرض المسطحة تاريخيا أيضا، باش ما نظلموا حد بالطبيعة. وبالنسبة إلى نقطة الأدلة الدينية لازم نعرفوا من عند شكون ناخذوها، لأنه الدين ليس لعبة في أيدينا. وإذا حبيتوا الحلقة هذه وتحبوا سلسلة علمية كل مرة نجيبوا نظرية ونحللوها في سياق التاريخي، أعطيوني رأيكم في الكومنتات، وأنا كالعادة مبقى لي نقول لكم كان السلام.